السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما، زايدين مش ناقصين ابدا يا رب. ايه رأيكم؟ ده مش كشري، دي لوحة فنية. والله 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 لو اتفرجتي على الفيديو ده وركزتي فيه في كل خطوة من اوله لاخره هخليكي استاذة في الكشري، ومش هخليكي اصلا يجيلك نفس تاكليه من بره تاني. مش انتي بس، الولاد كمان جوزك واي حد هياكلوا من ايدك هيحلف انه مكان كشري تاني، لا بره ولا جوه ولا عند اي حد ابدا في طعامة الكشري اللي انتي هتعمليه ده. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ الفيديو، واول حاجة واهم حاجة ما تحرمونيش من اللايك الحلو بتاعكم والكومنت الجميل، ويلا بينا نبدأ الفيديو. بصوا، الكشري دايما معروف ان هو بكذا حله، يعني حته بقى تركات الحله الواحده ونعمله كله وننجز على بعض. المواعين مقرفه وكل حاجه، بس يا جماعه لازم ناكل حاجه حلوه وما ننكرش ده ابدا. معلش هنتعب في المواعين بس هناكل حاجه حلوه وجميله جدا. علشان نخلي الكشري ينجز معانا مش هخليه ياخد معاكي اكتر من ساعه ونص بالكتير، حتى لو لسه بادئه فيه بالليل كمان، يعني لو بادئه فيه العشاء اوعدك بعد ساعه ونص بالظبط من بدايه ما هتعمليه هتخلصي وهتاكلي احلى طبق كشري من غير ما نكروت ولا نسربع اي حاجه. اول حاجه هنبدا بيها وهي اللي بتاخد وقت، الحمص هنغسله كويس جدا. والنصيحه مني ليكي، لو جايبه الحمص قبلها بالليل تنقعيه قبلها بليله، وقبل ما نسويه هنغير الميه اللي نقعناه فيها علشان ما يبقاش مر، او لو قعد معاكي يومين ما يبقاش طعمه ممرر معاكي. تمام كده؟ طيب ما نقعتهوش ولسه جايباه عادي مفيش مشكله، هنحطه ونسويه، بس اول حاجه هنحطها هو الحمص، ما ننساش ده. تاني حاجه هنحط معاها الصلصه على طول. صلصه الكشري يا جماعه مفيش اسهل ولا اخف منها. في ناس تقولك بصل وتوم وفي ناس تقول توم. يا جماعه صلصه كشري زي بره واحلى من بره بكتير وخفيفه وجميله. بصل فقط هنبشره. انا دلوقتي على كميه 2 كيلو طماطم عملتهم زي اللي انتوا شايفينهم، بشرت عليهم بشرتي او فرمتي، المهم ما بنقطعوش، بيبقى الفرم خشن او مش فرم ناعم قوي ويدوب كده، لا احنا عايزينه فرم خشن، يعني على المبشره كده او في كبه هنفرمه بس فرم وسط. تمام كده؟ بصلتين وسط. طب لو كيلو طماطم هيبقى بصلايه وسط. تمام كده؟ هنبشر البصلايه او هنفرمها وهنشوحها على النار يا دوب تصفر، وهننزل عليها بالكميه الطماطم اللي احنا عصرناها. مش هنصفي طماطم ولا هنعمل اي حاجه، هنفرمها بس كويس جدا في الخلاط، وبعدين هنطش زي ما انتم شايفين دلوقتي، هنطش البصلايه بالصلصه. تمام كده؟ يبقى احنا حطينا الصلصه وحطينا الحمص على النار. هنا عشان الحمص انا نقعاه ما خدش سوا معايا، يا دوب حوالي نص ساعه بالكتير واستوى. بعد كده اول ما بيستوي انا بملح الحمص او العدس بجبه، بخلي الملح بتاعهم في الاخر. ماشيين كده تمام زي الفل؟ طيب حلو قوي. بعد ما ملحت الحمص انا كده تقريبا هطفي عليه وهسيبه. ابدا بقى اسوي البصله. يستحسن لو انتي اسرع مني كمان هتخلصيه اسرع مني، انا كمان يعتبر ان انا معروفه في العيله وفي اي حد عارفني انا بطيئه شويه، انتي كمان ممكن تخلصيه في حوالي ساعه. بشغل كل عيون البوتاجاز، عين عليها الحمص، عين عليها الصلصه، وعين عليها البصل. هتطلعي احسن بصله من غير تركات، من غير حوارات، من غير فزلكه. هتقطعي البصل جوليان مكعبات صغيره، بس لو صغيره قوي مش هيقرمش معاكي وممكن يتحرق منك بسرعه، فهنخليه جوليان جوانح، هنخليه مكعبات بس كبيره شويه، وهنعفره كله بالدقيق، هنغلفه بالدقيق كويس جدا. انا هنا جربت اشوف الزيت سخن معايا ولا لا، تقريبا كان لسه يعني ما سخنش قوي. عقبال ما الزيت بيسخن غسلت شويه العدس بجبه وحطيته على النار بالميه بتاعته، ما بنقعوش ومش بسويه مع الرز بشعريه. احسن حاجه كل حاجه تتسوى كده لوحدها ومع نفسها بطعم، يعني كل حاجه تاخد راحتها. تمام كده؟ الزيت هنا سخن، رحت نزلت بيه على طول بالبصل بالدقيق. ممكن تحطي حاجه وانتي بتغلفي البصل بالدقيق، هترشي رشه ملح ورشه كمون، يعني دي اختياريه، مش عايزه مش هتعمل اي حاجه. انا ما عملتهاش على فكره ومش بعملها عادي، بس عيني دايما على البصل علشان ممكن يحروق منك يغمق منك، بيدي طعم كمان، بتحسي ان طبق الكشري تقيل. يعني اكتر حاجه بتخلي الكشري معانا تقيل وكابس حاجات كتير، من ضمنها التفاصيل اللي هقولك عليها، ان البصله تبقى محروقه او تبقى مستويه زياده لونها غامق وشربت زيت كتير. وتاني تركايه هقولك عليها دلوقتي بس عشان خاطر نبقى مترتبين وتقدري
تفهميني يعني وتطبقي الخطوات بكل سهوله. انا هنا بعمل رز بشعريه كده، كل العيون عندي شغاله تقريبا، الحمص استوى طفيت عليه، وهنا الصلصه خلاص بدات تغلي غلوه حلوه محترمه. هقولك دلوقتي هنحط بسم الله، هنحط على الصلصه ايه؟ البهارات اللي هتخلي الكشري ريحته تفحفح في العماره كلها. انا اليوم اللي بعمل فيه كشري كل البيت، انا قاعده في بيت العيله كله بيبقى عارف ان انا بعمل كشري، وببقى عامله حساب الكل يعني. هحط دلوقتي من عند اي عطار جنبك، هتجيبي بهارات كشري بيبقى لونها محمر كده، ما تجيبيش اللي لونها بني لونها اصفر، اللي لونها محمر. مش موجوده ما تشيليش هم، هخليكي تحطي انتي البهارات اصلا ومش هتحتاجيها اصلا بهارات الكشري دي، بس يستحسن لو موجوده تجيبيها. حطيت بهارات كشري حوالي معلقتين كبار مليانين قوي بهارات كشري، معلقه كزبره ناشفه مطحونه، معلقه كبيره هرميه، ومعلقه كمون بس مش هرميه، ماشي. وبملحها وبسيبها تغلي غلوتين حلوين. بعد البهارات دي تقريبا بعد ما بملحها قوي يعني، بعد ما بهرها كويس يعني، اسيبها تغلي كمان غلوتين وبطفي عليها. هنا بعمل رز بشعريه، بغمق يا جماعه الشعريه، بغمقها عن الطبيعي، انا مش بطبخ يعني، انا مش بعمل طبيخ وعايزه الرز والشعريه كده لونها حلو. هنا الصلصه خلصت وطفيت عليها. تركايه حلوه جدا في العدس، جربوها. اول ما العدس خلاص استوى بقوم بطشه كده ب3-4 معالق زيت من اللي بحمر فيهم البصله، بتخلي طعمه محترم بصراحه، حلو جدا يعني. وبس، وبطفي عليه وبكمره كده وبسيبه. الرز بشعريه انا بزود الشعريه عن العادي، ماشي. بس نقول اول تركايه الخل هنا تحفه، ولا بشوح توم ولا بسخن توم ولا بحط ليمون ولا اي حاجه. بجد يا جماعه هتعملوا احسن دقه خل للكشري، احسن كمان من المطاعم. هنا حوالي عملت 5 فصوص توم، بعد ما بدقهم كويس جدا بيعملوا حوالي نص معلقه كبيره توم مهروس بالملح بتاعه، معلقه كزبره ناشفه مطحونه مش مليانه قوي، والكمون حوالي نص معلقه، يعني المعلقه مش مليانه قوي. والتركايه الحلوه جدا اللي هتنقل الخل بتاعك او الدقه بتاعتك في حته تانية، الصلصه بتاعت الكشري هناخد منها معلقتين. والله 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 الخل بتاعك هيبقى احلى من بره، وجوزك لو داقه هيقولك بجد يعني مش هيطلبوا من بره تاني اصلا. بنقلبهم كويس جدا ونخلطهم كويس جدا، وبعدين بحط الخل. خلاص كده هي تركايه الخل خلصت. ولا تسمعي حد يقولك حطي ليمون، ولا تسمعي حد يقولك احنا بنشوح التومه وبنطشها. يا جماعه هي مش فته، احنا عايزين حاجه خفيفه، فاهمين؟ الهون اللي انا بدق فيه سمعتوا البصل؟ سمعتوا؟ اظن كده مفيش كلام تاني. وهنا كملت الدقه يعني تلت الكميه خل، وكملت بقى الباقي ميه، وتشوفي بقى لو محتاج ملح ولا حاجه، وغالبا مش هيبقى محتاج، بس نخلي بالنا ان احنا ما بنحطش ملح كتير واحنا بندقه بالثوم. تمام يا جماعه، ويستحسن نعمله بالهون والدق، ما بنفرموش في كبه عشان بيبقى التوميه خشنه وده ما بيبقاش حلو في الطعم، بيبقى باين وبيبقى حامي. بنفرمه كويس جدا بايد الهون كده، وزي ما انتوا شايفين كميه الخل والبهارات وكده. دي الشطه، انا كنت بحمصها على النار الاول قبل ما اخلف وكده عشان خاطر عادي. دلوقتي عندي اطفال صغيره، لما بتتحمص على النار بتقلب البيت وكحه بقى وبتخنقهم يعني، فلا انا بدوبها كده الاول على البارد بره، وبعدين بطشها بميه، ما بخليهاش تتشوح على النار، على الهادي خالص. بقوم بضيف لها ميه وخلاص، ولا صلصه ولا غيره. وهنا انا عايزه اقول له يعني بوريكم ان انا خلصت كل حاجه. سمعتوها تاني؟ انا بقى بصوا مظبطاكوا. وهنا بقى واقفين في محل كشري رسمي. واهم تركايه عشان طبق الكشري يبقى خفيف ما يبقاش كابس، لما نيجي نسلق المكرونه ما نسلقهاش سوا كامل، نخليها 3/4 سوا. وبجد هتدعولي على النصيحه دي، خلوها 3/4 سوا يا جماعه، علشان وانتوا بتاكلوا الكشري هيبقى كابس لو المكرونه مستويه قوي، لان دي معجنات ويعني كميه معجنات كتير، رز ومكرونه، فلو سويناها قوي هتتعب بطنكم بجد، هتحسوا ان انتوا ما اكلتوش كشري، كلتوا حاجه تقيله. وبس كده، ارجوكم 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 لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والكومنت الجميل، ولو مش مشتركه في القناه اشتركي في القناه عشان يوصلك كل جديد بعمله.
بجد شرفتوني ونورتوني. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.